المباراة، pressing على الخصم، والحمد لله les occasions اللي جاونا première mi-temps ماركيناهم، من قتلنا المباراة الشوط الاول وجيرينا deuxième mi-temps بشوية بشوية حتى جا الهدف الرابع. الحمد لله الفوز هذا نهديو للجماهير الجزائرية.